ضمن النشاطات التي تقيمها مديرية النشاط الرياضي والمدرسي في تربية نينوى تجري الآن نهائيات كرة الطائرة لمدارس المحافظة الابتدائي والمتوسط والإعدادي. ومن هذه المباريات إن شاء الله سوف نقوم باختيار فرق أو منتخب التربية الذي يمثل تربية نينوى للمشاركة في بطولة العراق المدرسية إن شاء الله. احتفالا بأعياد جيشنا الباسل تقيم مديرية النشاط الرياضي والمدرسي شعبة الرياضة المدرسية النهائيات للمدارس الابتدائية والمتوسطة بالكرة الطائرة. نتمنى للفائزين التوفيق وللخاسرين حظ أوفر. وبهذه المناسبة نهنئ جيشنا الباسل ونقدم له التهاني والتبريكات بهذه المناسبة العظيمة. اليوم حضرنا سباقات في كرة الطائرة للبنات في النهائيات لمدارس المحافظة التي تجريها مديرية النشاط الرياضي والكشف في المحافظة. اليوم جينا هنا نلعب كرة طائرة مع باقي المدارس والحمد لله فزنا، واتمنى الفوز للجميع ان شاء الله. وشكرا على حضور الجميع، واشكر مدرستي اللي دربتني هي، واشكر الجميع ان شاء الله.